انا ولينا من بعد غادي دروك نخدمو le devant maintenant avec le col tailleur. Bon، ستيلويات كاع نخلو un espace باش نخدمو le patron. عندنا في devant toujours في تاع العنق 8 سنتيمتر، كي منا 8 سنتيمتر في ال devant، 8 سنتيمتر، 8 سنتيمتر. في نهودو حتى 10 سنتيمتر، 10 سنتيمتر ونربطو. اللي عندها ال perroquet تاني كيف كيف، اللي عندها ال perroquet تنجم بيديها ولا ها comme ça وتجي هكذا. الكتاف toujours كيف كيف 3 سنتيمتر، c'est les mêmes، غير في التهويده تاع العنق الحلة كيما نقولوا شحال نحلو، غير في الظهر 2.5 و 2.5، وفي ال devant نديرو واحد 10 سنتيمتر باش نخدمو le col tailleur. هما كيف كيف les mêmes procédures اللي ديريهم في الظهر ديريهم في ال devant، وثاني دوره الابط تتبدل. دوك تشوف معايا نهودو قلنا واحد 3 سنتيمتر، ثاني toujours l'épaule، l'épaule ثاني نفس الشيء l'épaule. نعاودو هاد الخطوط كاع اللي كانوا هنايا تاع la poitrine وكاع نرسموهم نكملوهم كيف كيف. هذا ماشي un corsage، هذا manteau. في ال corsage يتبدل شوية، بصح في ال manteau بدا كيجي عريض. Les hauteurs غير هما، la hauteur de poitrine، la hauteur de taille غير هما. Bon، هنايا نفس الدورة. قلنا في دورة الإبط، في دورة الإبط نرسمو هكذا، نهودو، كي نهودو كي نديرو اسقاط تاع هاد النقطة هذه، كي نديرو اسقاط تعرفوا كيفاش ديرو اسقاط بهاد l'équerre comme ça، نديرو اسقاط تاع هاد النقطة تاع l'épaule ونهودوها كيما هكا. في ال devant ندخلو بواحد 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر، منا ندخلو بواحد 1 سنتيمتر. انا ندخل بال 1 سنتيمتر تاع دوره الابط هنايا هكا، تدخلي شوية بواحد 1 سنتيمتر ونعاود نربطو هاد les 3 points تاع l'épaule وتاع الدورة وتاع la poitrine. غادي ندور غير بيدي، ها بيدي ها، ونربطو قلنا ما بين نقطة تاع la poitrine وتاع ال bassin. La taille ما نسحقوهاش. ها كينا هكا. Bon، دروك غادي نخدمو ليه العمدة le col tailleur. كي نجيو هنايا في العنق في ال devant، كي نجيو هنا نخرجو بواحد عاوتاني le col tailleur شحال يبغيه. كاين اللي يبغي خارج بزاف، كاين اللي يبغي خارج بزاف، كاين اللي يبغي خارج شوية، كل واحد وشحال يبغي يدوره. هنايا نكملو نخدمو une ligne نكملوها comme ça. نديرو une ligne هنايا قائمة على هاد la ligne باش نزيدو هنا عند العنق، نخرجو بواحد من 9 سنتي من نخرجوا بواحد 9 سنتيمتر، 9 سنتيمتر من لهنا. جينا par exemple هنايا في هذيك 9 سنتيمتر نعاود ندخل ب 6 سنتيمتر هنايا 9، نعاود نولي ب 6 سنتيمتر comme ça، ها هي comme ça. في هذيك النقطة تاع 9 سنتيمتر نهودو بواحد 1,5، نهودو بواحد 1,5 من لهذه النقطة تاع 9 سنتيمتر اللي خرجنا بها، نهودو بواحد 1,5 comme ça. وهذيك النقطة تاع 6 سنتيمتر نربطوها، تجينا هكا. كاين هذيك ال 9 اللي خرجنا بها نطلعوا ب 1,5 ونهودو ب 1,5، 1,5 ونطلعوا نهودو ب 1,5، نطلعوا ب 1,5 ونربطو ما بين هكا، تجي هكا comme ça. سمالة منا لهنايا، من لهنا كاين واحد 3 سنتيمتر، ومن لهنا كاين 6 سنتيمتر، و le tout كاين 9. نطلعو ب 1,5، نهودو ب 1,5. هادي تاع le col tailleur وهادي تاع la veste، هذا اللي غادي يولي بها، اللي يدور بها. وهادي نزيدو هاد la croisure، كل واحد وشحال يبغي يزيد la croisure. اللي يبغي يدير la croisure يزيد واحد، انا راني زايدة 6 سنتيمتر، 6 4، كل واحد وش يبغي. واحد 4، واللي ما يبغيش يدير la croisure نيشان يقعد هنايا في هذا ولي في هذا الخط، واللي يبغي يكون كيما نقولوا ال manteau يتكروازا يزيد، كل واحد وشحال يبغي. انا هنايا شحال ندير واحد 4 سنتيمتر هكا مليحة، c'est bien 4 سنتيمتر نخرجوا بها تاني 4 سنتيمتر نخرجوا بها comme ça هكا. مثال هذه la croisure، اللي يبغي يزيد la croisure. ونلاقيو دوك غادي نلاقيو هذه مع هذيك النقطة. وين غادي نلاقيوها؟ نهودو في la hauteur de poitrine، في la hauteur de poitrine نهودو ب 4 سنتيمتر. في la hauteur de poitrine غادي نهودو بواحد هنايا، نهودو بواحد 4 سنتيمتر. هذيك ال 4 نعاودو نخرجو une ligne، هذيك هي اللي غادي نلاقيوها بين هاد النقطة. نجيو هكا comme ça هكا، c'est bon. هادي اللي خرجنا بها هي اللي نلاقيوها مع هاد النقطة اللي هودنا منها 4 سنتيمتر. نعاودو دوك غادي نخدمو le col tailleur. غادي نخدم لكم le col tailleur بوحده باش يجي clair et net. Le col tailleur نعاودو نرسمو خفيف الاخر. نرسمو خفيف راه يبان. sais pas الا راه يبان mais bon. غادي نخدم لكم بوحده le col tailleur باش يجي clair et net. ال col tailleur لي un peu هو ساهل. Bon بسم الله. Le bleu هذا نخدم بالخف. قلنا 8 سنتيمتر واللي غادي نهودو 10 ونخرجو بواحد 9، نطلعو ب 1.5. ها هي comme ça كنا حابسين هنا. و l'épaule نهودو ب l'épaule comme ça. ها هي. Bon قلنا في الدور في العنق نهودو 10، نعاودو نخرجو 9 سنتيمتر. من هذيك 9 سنتيمتر نعاودو نطلعو ب 1.5، 1.5 نخدمو هذه. نعاودو نجيو هنايا ب l'équerre زاوية قائمة هنايا عند l'épaule، هنا ما بين l'épaule والعنق نخدمو زاوية قائمة. Une ligne تاني comme ça زاوية قائمة هنايا. نعاودو من لهنا عاود في هاد la ligne عاود شحال 9 سنتيمتر هنايا 9 سنتيمتر، 9 9 سنتيمتر. نعاودو une ligne d'équerre تاني، une ligne واحدة اخرى هنايا قائمة comme ça هنايا زاوية قائمة، هاي comme ça زاوية قائمة هنايا. نعاودو هنا نديرو كل واحد عاود شحال يبغى. تبغي ال col عريض، ال col عريض رقيق، تقدري ديريه من 10 حتى ل 12، من 10 حتى ل 12. انا غادي نديره 12. Manteau يجي شوية هكا، ندير هنايا 10 من 10 سنتيمتر حتى ل 12. هذه اللي تجي هنا هذيك تاع الطويه، هذه اللي هنايا تاع الطوية شحال يدور كبير غليظ، نديرو واحد 12 سنتيمتر، واحد 12 سنتيمتر. واللي تبغي دير 10 10 حتى 9، حتى 9 هكا تبغيه رقيق ديري 9. عاود هاد النقطة نربطوها مع هاد النقطة ثاني بال perroquet، ال perroquet هكا يجي. هذا هو le col tailleur كيما هكا، ها هو يجي هنا هذا كاع. هذا هو le col tailleur. قلنا هنايا 8 سنتيمتر، نهودو ب 10 سنتيمتر، نعاودو نخرجو ب 9 سنتيمتر ونطلعو ب 1.5. عاود هنايا نعاودو نجو هنا عند الاخر نديرو زاوية قائمة في la ligne تاع l'épaule، نديرو زاوية قائمة نطلعو 9 سنتيمتر، عاود une ligne d'équerre واحدة اخرى قائمة من 10 حتى 12 سنتيمتر، ونربطو هاد النقطة مع هاد النقطة perroquet ولا بيدينا هكا، ويجي عندنا le col tailleur. هذا تخدميه بوحده، هذا تخدميه بوحده وتقصيه. هذا غير هذا الكتان يكون sur deux، تخدميه من بعد parce que هو هذا هذا غير نص تاع النص تاع le col، نص الاخر كي تكوني طاويه en deux يعاود يجي من الجهة الاخرى يدور. C'est bon. ها هي، ها هو le col tailleur وها هو le manteau. Ça c'est le manteau. نتمنى تكونوا فهمتوا، ولا كاش حوايج ما فهمتوهمش سقسوني في les commentaires نرد عليكم. Et merci bien. من بعد نوريكم في الكتان كيفاش يفصلوا، c'est facile c'est facile. هيا السلام عليكم، نتلاقوا في فيديو اخر والسلام عليكم.